بسم الله الرحمن الرحيم. التوسل بسيد الشهداء عليه السلام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد الزاهد والإمام الراكع الساجد ولي الملك الماجد وقتيل الكافر الجاحد زين المنابر والمساجد صاحب المحنة والكرب والبلاء المدفون بأرض كربلاء سبط رسول الثقلين ونور العينين مولانا ومولى الكونين الإمام بالحق أبي عبد الله الحسين صلوات الله وسلامه عليه الصلاة والسلام عليك يا أبا عبد الله الحسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا ابن فاطمة الزهراء يا سيد شباب أهل الجنة يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيئا عند الله اشفع لنا عند الله. اللهم ارزقني دوام زيارتك